مثلا هسه ترحين تخطبين لابنك ويردون من عنده 20 حاضر و30 غايب، صحيح هذا الشيء لو غلط؟ هو غلط، هو اللي يعرف الله. بس كوني يزلق بته ويعطيها. الفقير الوالم كلها بطاله، لا رواتب ولا شيء. عاشت ايدك. اي شاشة. ها. يعني هسه انت تقولين اللي يريد يسلك بته مو الا يطلب رقم عالي؟ لا، كانوا ما شايفين فلوس، هم مستعزين بيها. يدورون فلوس. صدق؟ ما يدورون الستر. والله ولا حكي يدورون صح. ابن الحلال. والله العظيم والله حكي مجحجح. صحيح. والله. طبعاً اليوم اكثر العوائل، اكثر الاباء مشلبين ببناتهم، يقول لك والله انا تعبت عليها خليتها ترسك. تعب عليها. تعب عليها، انت شنو تحلب منها؟ حيوانه هي، مو حيوانه تحلب منها. ابن الحلال واسترها عندك، ما اهلك ما الله يدبرها. جودة بين صخرتين ما ماتت. تعال حبيبي. او العيشة كافلها رب العالمين. اي والله صحيح. الحمد لله، والشعب احنا شعب العراق بخير. ورحمة الله. انت هسه عندك اولاد مستحقين الزواج، بنات؟ 4 متزوجين. 4. اعدادهم كان وايد وشوي. الحمد لله، والله اخير واحد 10 غايب و5 حاضر. هواي مو هواي؟ ايوه، لا الحمد لله، هسه ما كان كل شيء لا قرايات ولا كتابه، وروح شوفي. اي. هسه متطورات. متطورات. زين. وبالعشرة بإحدى عشر الله يقعدين. وكله عليا ست قاعدة، ها، من الصور. اي. كل ما بيتها شريف ينطي بته ستر. ستر بيت ما كان يابا قبع، احنا اعطينا لبنات 5 اعطيتين، قبعتين واعطيتين. ما شرطت. بارك الله. وحق علي بن ابي طالب ما شرطت هذا وهذا، الحمد لله قاعدين كل من ببيت. الله يطول.